حقك يابا، نفط الشعب مو للشعب. الشعب مو للشعب، بس للحرامية، نتعب ونشقى والتعب للغير تالية. نفط الشعب مو للشعب، بس للحرامية، نتعب ونشقى والتعب للغير تالية. نفط الشعب مو للشعب، بس للحرامية، نتعب ونشقى والتعب للغير تالية. احنا بصف الحايط احسن الصفوف، والما يصدق بينا خل يجي ويشوف. احنا بصف الحايط احسن الصفوف، والما يصدق بينا خل يجي ويشوف. احنا اهل الدار شو صرنا ضيوف، والما يصدق بينا خل يجي ويشوف. على بير النافط شدوا الحيالة، والتموا علينا هواية نشالة نشالة. مبيوق النافط لا يا أهل الطيبين، مبيوق النافط لا يا أهل الطيبين، واحنا أهل النافط عطالة بطالة، واحنا أهل النافط عطالة بطالة بطالة. عمي يا بواق النفط، عمي يا بواق النفط، كل النفط وين قلي، كل النفط وين قلي. صار الوضع كله خمط، صار الوضع كله خمط، كل النفط وين قلي، كل النفط وين قلي. جيب الكاك جيبه، جيب الكاك جيبه، ونغني تجليبه. جيب الكاك جيبه، جيب الكاك جيبه، جيب الكاك جيبه، ونغني تجليبه. جيب الكاك جيبه، والراح من عندنا بس كل شي جيبه. باقونا واحنا مكيفين، باقونا واحنا مكيفين، ما نعرف الحاصل وين. باقونا واحنا مكيفين، واحنا اللي كاتبنا الدين. باقونا واحنا مكيفين، باقونا واحنا مكيفين، باقونا واحنا مكيفين، ما نعرف الحاصل وين. من سيربح البترول يتبارى فيه عدد من النجوم يقومون بتجسيد شخصيات مختلفة، هم نخبة من نجوم الكوميديا يتبارون من أجل الحصول على الذهب الأسود البترول. من سيربح البترول؟ شوفي قرديلة، رغم انه انت ما عندك تجربة بالزواج لكن عندك خبرة بحياة المتزوجين. Because you are so clever, can you sit in my برميل and answer the questions? Oui, pour les Français, les bijotins, pour moi, c'est le vrai, monsieur. Ah. Oui. Oui, Nicolas. Ya, vacancy. Oui, le vrai, c'est le basta voir. Oui. Ah, oui. Roman. Comment vas-tu? من اخترع المهفة؟ احنا. ومنو عادنا لاستخدامها؟ هم. جوابك صحيح. اهلا وسهلا بكم ومرحبا في برنامج من سيربح البترول. سؤال خاص بيني وبينك، قل للنسوان، النساء، نعم، ليش دائما يحجن عن المشاكل؟ غير انت ما تدري استاذ، غير ما تدري من يطلع مهند بالتلفزيون استاذ، وهي قاعدة تتفرج ورجلها بصفها راسها تباع على رجلها. اذا ممكن تغيرون الموديل ويجيب الجائزه. شكو ايش بيه بدوى العينه ابو سمره. الله على اسمراني، الله ما من ثاني، الله هو الاماني، الله ما له مثيل. ابو سمره ما يخالف عيني، انا راح ارفضك لانه ما طول ابو سمره اجى نعمه نعمه من الله، ومثل ما يقول ابو المثل الرجال حتى لو فحمه للمره رحمه. ما اسم ام خاله الفيلسوف العالمي لا. فرويد؟ لا. تفضل جاوب. لا لا، لازم تطلع اسم امهات الخالات حتى انا اختار واحده. من اكتشف البترول؟ هم. ومنو اخذه؟ هم. ومنو ابتلى بيه؟ احنا. وجوابك صحيح يا حنون. اليوم احطم الجو لك، جيب الكاك جيبه، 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 والراح من عندنا. اهلا وسهلا بكم وبكل الحالمين والحالمات بالفوز والتألق والنجاح والفوز بالذهب، الذهب الأسود، البترول. ومن سيربح البترول؟ أنت تعاني من المي بالبيت؟ قامت تبيع ممتلكاتها، بيوت قديمة، معامل، سينمات، ما ادري شنو، شغلات كلها بدأت تلفتها. متأكد؟ وجوابك صحيح يا حنون. تفضل حنون استلم جائزتك. كل هاي الجائزة؟ لا لا لا، البرميل بس. البرميل؟ نعم. يا استاذ يعني ما يصير هذه الجائزة كلها شلع؟ أبداً، جائزتك برميل. صدق الله. يا أرضنا يا أرضنا احنا لها وهي لنا، هيا افلحوها وازرعوا، هيا افلحوها وازرعوا، ما بيها غير الهنا يا أرضنا. افلح افلح. إيه يا أرضنا يا أرضنا. ونغني تجليبه، جيب الكاك جيبه، والراح من عندنا نزل لي شي جيبه. مشاهدينا الكرام اهلا وسهلا بكم، احييكم واحيي كل الحالمين بالفوز والنجاح والتألق، الحالمين بالبترول بالذهب الاسود. من سيربح البترول؟ اول ما يدخل الزوج للبيت زوجته شو تقول له؟ ليش تأخرت؟ حلو، ومن يتأخر بالليل شو تقول له؟ هاي وين كنت؟ عمري شبابي شنو ردت تجاوبين؟ تردين تجاوبين يم الناس لو تجاوبين انا وياك خاف تستحين؟ لا لا هنا. جاوبي. هواية عندهم. هسه اسمه نعومي اللبيس مالي. شوف الشياكة، شوف احنا عم نجنن، احنا عم نجنن. شوف يا الله، شوف يا الله، بيقبرني يقبرني هالوش هذا الحلو. تعرف انت هاي هذا منين الكبوت جايبيه؟ الكبوت منين جايبيه؟ منين؟ قولي له مين اشترانا؟ سابع فرع ورا بيتنا ام عبد الله. يا عبد الله من الشانزليزيه، يعني جوا حديدة ايفل. خبلني اقول له مدينه يلتقي بها نهرين يقول لي روما. ابو الكرخ اذا يخابر ابو الرصافه الخط يشمر على غير دوله. اجابتك صحيحه يا حلو. ونغني تجليبه، جيب الكاك جيبه، والراح من عندنا نزل لي شي جيبه. اهلا وسهلا بكم، احييكم احلى تحيه والتقيكم اليوم في برنامج الملايين، برنامج الجوائز. من سيربح البترول؟ اذا انت دخلت للبيت وطفت الكهرباء، نعم بسرعه جاوب، ايش راح تشغل؟ اشغل البلوتوث. الحرامي يقول لصاحب البيت شيلني. صح، وصار عندك 100 لتر يا حنون. الله الله، شنو هالجمال عيني، شنو هالجمال. اقول لك انا عازب وارد اتزوجك حتى اتاهل للمنتخب واطلع جول. مجلس بعد ما اروح قطعيه. من نرجع.